كوب وثلث سكر توضع على نار متوسطة. يقلب حتى يذوب السكر ويصبح لونه كالعسل. 3/4 كوب كريمة. تخفف النار. 3/4 كوب زبدة مقطعة. يقلب باستمرار حتى تذوب الزبدة ويصبح المزيج متجانسا. نصف ملعقة كبيرة ملح. يقلب ثم يرفع عن النار. 200 جرام بسكويت مقطع. يقلب جيدا حتى يغلف الكراميل البسكويت. قالب يفتح بقطر 20 سنتيمتر. ورقة خبز. يرص الخليط جيدا. يترك القالب جانبا حتى يبرد تماما. يوضع في الفريزر على الأقل 3 ساعات. توضع في طبق ثم تقدم.